احوالك يا عمي صالح؟ خويا احمد، خويا احمد، عباك وليتي ادمان. انا وليتي كي ما تيجيش، كيما تطول ما تيجيش، عباك انا نتوسوس. انا ماني شغل كيما واحد مدمن. بارك ادمان. الله فيك. انا كي ما تجيش نحكمني السخانه، عباك نحكمني السخانه. أنا نحضر واش لازم يجمع. الامور تاع التجارة والله راهي bien، الحمد والغاشية لله. اللي- اسمع، انا نقول لك حاجه، والله صدقني نفع ربي. خو الدنيا هذه فانيه. شكون اللي يعيش؟ شكون اللي يضمن يعيش؟ والله ما ينصح. شكون يضمن يخلد؟ حنايا ما اسمع، حنا نتخاو ونخدموا. شهر ناكلوا في toujours ناكلوا في الخبز مع بعض، هذا يوكل هذا، والدنيا مولاها ربي. والله ما في الحاجة الأقسام مليحة. شكون يمدوا عمي صالح؟ شوف، الأقسام. الاقسام يمد في ربي سبحانه. oui، بلا هضره بلا تمنشير في حتى واحد. والله الهضره، اسمع، الهضرة ما دات ما جابت. حنايا نتخاووا ونجينا ناكلوا عند بعض كامل، نبيعوا لبعض كامل، نعاملوا بعض كامل، اللي مرض فينا نعاونوه. شو الاشكال فين؟ قلوبنا كبيرة يا عمي صالح، قلوبنا فين كبيره. احنا الإشكال؟ التجار تاع جدودنا شوف، وكلش تاع بكري. اشكال فين؟ فين اشكال الإشكال فين؟ عمي صالح؟ درك يعطي ربي خبز، يعطيك ربي خبز، فكر في الناس، فكر في المرضى، فكر في الزواولي، يعاونك ربي، يزيد يعطيك ربي رزق. حيث لا تحتسب عمي صالح. mais الهضرة والحشان تاع بعض، و déjà الانسان، شوف، يجي الانسان كي يجبد واحد ديما مليحاش، راه حب يقطع له الرزق ولا حاجه، ما يجيش ما مليحاش. خاف من ربي، ما تخافش مني. انا نسمعها ونفوتها، نقراها في commentaire ونفوتها، mais تاع ربي سبحانه، ربي كبير، ربي وليد. خاصة تنقطع الارزاق. خاصة نقطع الارزاق. ربي كبير، خافوا ربي. انسان كي يعدي يدير حاجة يخمم فيها، est-ce que صالحه ما صالحاش، est-ce que الانسان هذا ضرو ما تنفع ضروش. بها البشرية هذه. كي نصحوا بعضنا صح، معليش، نصحني، اروح لعندي خويا، هضر معايا، قال صالح ولا مثلا احمد ولا فلان ولا فلان قال ديك الحاجة غلطه، نخدموها معنا، نفرزوها ليه تتصلح، نصلحوها، ما كان حتى مشكل. mais تولوا مع الدنيا فانيه. اي شوف، الهضرة اي تقيس، وكي يتقاس مولاها ويتنوى عند ربي ما سهلاش، والظلم ظلمات يوم القيامه. انسان تتولوا تخاوى، وربي يعين جميع المشاوي اللي في الشرق كامل، اللي في الجزائر كامل، اللي يخدم ربي أي يعينه، واي خدمة واي انسان يخدم ويبذل المجهود ويخدم في حياته ربي يعينه. يتوكل على ربي بارك، وربي اللي يمد. ربي يعينكم، وتحياتنا لجميع المشاوي. واللي من جا ربي يعاونو ربي، واللي يمد إن شاء الله. لينا ويمد لكم ليكم، واللي يمد لكم ليكم يمد لنا لينا، ويمد ويرزق الطير من حيث لا يحتسب. بربي ان شاء الله نصفيوها السوق، اصحاب النوايا السيئة بربي ان شاء الله ما تدومش، والله ما تدوم اصحاب النوايا السيئه. تحياتنا عمي صالح. يحفظكم ان شاء الله.